عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم آية من قناة تحديات المطبخ. إن شاء الله أقدم لكم وصفات بطرق مميزة. وصفة النهاردة ما فيهاش تفاصيل كتير، وهي القطايف. هنجيب نص كيلو من القطايف وهنعمله بطريقة الحلواني أو زي ما بنجيبه من بره بالظبط. أول حاجة هنعملها هي الشربات. علشان الشربات لازم يكون بارد. هنعمله هنسيبه يبرد خالص علشان لو انتي حابة القطايف بتاعتك تكون كريسبي. اما لو انتي حباها تكون طرية فهيكون القطايف سخنة والشربات كمان سخن. هنا حطينا كوباية ونص من السكر على كوباية ونص من المية. ده الشربات المظبوط اللي يخلي القطايف تكون كريسبي معاكي. بس لازم نعمله الاول، هنعمله ونسيبه يبرد خالص. اما الحشوة دي فدي بتاعتك انتي، احشي اللي انتي نفسك فيه. بس انا بحب حشوة عين الجمل. في حلوانية مشهورة بتعمل القطايف بعين الجمل ومعروفين بيبقى طعم القطايف مميز ومختلف جدا. فانا هنا حطيت زبيب وجوز هند وعين جمل وشوية من السوداني المفروم كنت انا فرماه. وبنقفل كويس بالطريقة دي، يعني بنثبت على القصيفة كويس. في قطعة كده طالعة جديد اللي هي بتقفل القطايف. برضو هجربها معاكم دلوقتي، هي بصراحة كويسة. زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، مش بملاها قوي يعني علشان ما تتفتحش. ودي القطعة اللي انا بقولكوا عليها، انا جربتها هي كويسة. بس لازم القطيفة تكون مقاس القطعة، يعني ما تكونش اكبر من القطعة. لان انا لما جيت عملت واحدة كبيرة تقريبا هي دي اللي كانت اكبر منها شوية، اكبر من الدورية بتاعة القطعة. فهتلاقي ان في جزء بره يعني اكبر من اللازم وانتي بتقفليه. فلازم لو القطيفة كبيرة شوية لا اقفليها بايدك عادي زي ما انا عملت في الاول. ودي خليها لمقاس القطيفة الوسط كده. تمام، هي بتساعد وبتسهل يعني لو في بنوتك قاعدة جنبك. بس هي بتسهل قوي، ممكن حد جنبك يعمل بيها لو هو مش متعود يقفل القطايف. فهي سهلت كتير يعني لو انتي كمان بتعملي كمية. بس فبصراحة هي كويسة، وفي منها نوعين. تقريبا في منها المصري والمستورد. تمام، بس دي كانت كويسة وبتقفل معايا واشتغلت بيها باقي كمية. هنا الشربات انا لما برفعه على النار ما بحبش اقلبه خالص. بحب اسيبه هو يدوب ويغلي براحته. بعد يعني اول ما احس ان هو بيدوب وبيبتدي يغلي كده بقوم نازله بمعلقه العسل الكلوكوز. وهنا هسيبه يغلي شويه لحد ايوه بالظبط كده لما الفقاقيع دي اللي انتوا شايفينها دي الشربات يوصلها يبقى هو كده خلاص تمام استوى، ما سبتوش كتير. بعد ما حوالي قعد يغلي كده 7 دقايق وعمل الفقاقيع دي رفعته. هنا في المرحلة دي قفلت النار ورفعته من على النار وسبته يبرد تماما. ودي القطايف بعد ما عملناها. طبعا انا هنا في المرحلة دي سايبة الشربات يبرد تماما. دلوقتي بقى هنحمر القطايف. هنا بقى رفعنا الزيت على النار. الزيت يكون درجة حرارته متوسطة، يعني ما يكونش سخن قوي عشان مش اول ما ننزل القطايف ياخد لون من بره ويبقى شكلها ناشف كده واخده لون ناشف من بره. لا، درجة الحرارة متوسطة. وبننزل القطايف بعد كده بتاخد على الوشين، يعني ما بياخدش كل وش مثلا اكتر من دقيقتين يعني انا عاوزة القطايف بتاعتي تاخد اللون الجولد المظبوط. مش تنزل في زيت سخن قوي فتاخد لون احمر جامد بعد كده لما تنزل في شربات بارد فتطلع ناشفه. لا، انا عاوزاها تاخد اللون الجولد المظبوط اللي انا بقولكوا عليه ده. زي ما انتوا شايفين كده بقلبها بقى على الناحيه التانية، هو ده اللون الجولد المظبوط. تمام. وما اخدتش وقت كتير، انا بس هديت النار هنا بس عشان كنت بصور، رجعت عليت النار تاني. تمام. يبقى احنا مش هنهدي النار قوي ولا هنعلي النار قوي، النار بتاعه التحمير تكون وسط. وحابة تاكلي قطايف كريسبي زي اللي بتجيبيها من عند الحلواني بالظبط، هي دي طريقتها. زي ما انتوا شايفين قلبتها ادي اللون الجولد. وهنشوف مع بعض دلوقتي وهي نازلة في الشربات البارد. هنا تمام. خلاص كده هطلعها. كده خدت اللون الجولد المظبوط زي ما انتوا شايفين. وهنزلها في شربات بارد. ادي الشربات اهو. هتنزل فيه.
وهي سخنة. اول ما بطلعها من الزيت بحطها في طبق على طول، بقوم منزلها في الشربات وبقلبها تقليبة واحدة وبطلعها، ما بسيبهاش في الشربات كتير. برضو بالنسبة للناس اللي ما بتحبش الحاجة مسكرة قوي، انا عاملة شربات مظبوط مش تقيل، المية قد السكر. وده بالنسبة لي الشربات المظبوط جدا، سواء للقطايف او للكنافة يعني. ولو وصلتي معايا لحد هنا في الفيديو، انا عارفة انك نسيتي تحطي اللايك، فانزلي حطي اللايك وفعلي الاشتراك عشان يوصلك كل جديد. وزي ما انتوا شايفين لونها، وهسمعكم دلوقتي القرمشة بتاعتها وصوتها. يعني لكل عروسة جديدة او لكل بنوتة مبتدئة لسه في المطبخ، اعمليها بنفس التفاصيل دي وهتطلع معاكي مظبوطة. الحلويات بالذات تفاصيل الشربات وتفاصيل يعني الوصفة نفسها بتفرق، هي اللي بتطلع وصفة مظبوطة عن وصفة تانية. فاعمليها بكل التفاصيل بتاعتها وان شاء الله تبقى مظبوطة معاكي زي ما انتوا شايفين شكلها. وهي حتى وانا بقسمها هي كريسبي ومش ناشفة قوي، يعني وانتي بتاكليها مش ناشفة قوي، الحروف بس كريسبي، وهي نفسها القطايف نفسها طرية. سامعين الصوت بتاعها؟ الصوت بتاعها هي كانت كريسبي جدا. جربيها بنفس الطريقة دي وان شاء الله هتكون كويسة معاكي، وبالهنا والشفا، وكل سنة وانتوا طيبين. وهسيب لكم المقادير بتاعتها في وصف الفيديو تحت، وكمان هسيب لكم لينك فيديو الكنافة اللي حابب يعمل الكنافة على طريقتي ويجربها، واللي حابب برضو يدخل القناة ولسه بيتفرج على الفيديو ده لأول مرة وحابب يتفرج على بقية فيديوهاتي، هسيب لكم لينك القناة تحت. مستنية تعليقاتكم بقى، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله على خير. باي باي.